فليتفضل مشكورا واهلا بكم من جديد. تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا على وجودكم، بتمنى لكم التوفيق، شكرا كثير، جيتوا منيح. الحمد لله. شو أخباركم؟ الحمد لله. نسأل الأشخاص اللي كانوا سابقا، كيف كانت الدورة اليوم؟ ممتازة. كيف كانت دورة الماضية؟ شفنا كيف رائعة كثير منيح. جماعة، هدفنا نحن وجودنا على الأرض هون ليس صدفة. وجودنا لنكون عايشين وفرحانين بسعادة. كيف بدي أعيش بسعادة؟ مهمومة، عندي هموم وعندي شغل وعندي، كيف بدي أكون عايش بسعادة؟ هون السر. فن العيش بسلام. بدنا نعيش بسلام. كيف بدنا نعيش بسلام؟ كله بمخنا. ليس بمخنا فقط. بدنا وسائل تساعدنا. طبعا عرفنا وفن العيش بسلام، درسنا، تعلمنا، بس بعده راسي عم يوجعني. الوجع، الله أكبر. معه وجع بالدرس مشكلة. مين عنده وجع؟ حدا عنده وجع؟ كلنا عندنا وجع. عنده وجع الراس؟ يلا خليني قبل ما ابدا قوم لصحح لكم راسكم. يلا بثواني ما بدك كثير. ما هيدا الفن هون، بدنا نتعلم كيف بنعالج نفسنا، ليس هيك. نتعلم كمان كيف كون سعيدة طول حياتي. أي فكرة بدي إياها اللي براسك شيلها. هون الفن. هيدا هو. كيف بدي أعيش مرتاحة. يلا يا شاطرة تعالي. شو بدي خير إن شاء الله. لا بعرف راسك قديش عم يوجعك من 1 ل10 راسك؟ يعني من 1 ل10 يعني 10 أكثر شيء. كثير. 6 كثير منيح. وين راسك عم يوجعك؟ كثير منيح. أنا بفرح. إيه أعطيني إيدك. بناخذ إيدها للشاطرة نعمل لها هيك. كبسة زر. بعدين كبسة زر الثاني. وجوعها هون. موجوعة. يلا. قد ايه رواس راسك عم يوجعك من الصبح؟ بعد الظهر. ليش؟ شو السبب؟ ما بتعرف. راسي بيوجعك ما بتعرف. مثل هيدا اللي عنده سيارة، واحد عنده سيارة وتعطلت ما بيعرف يصلحها، بدي يروح عند 1000 واحد وكل واحد بيقول له يمكن عندك هيك يمكن عندك هيك. بس الآن أنا عم بعلمكم. واو أنت عندك لا مزمن هيدا. ايه ساينزيز. خلص. توتي خلصت الحطوطي. حس بوجع راسك يا شاطرة؟ ما كانش. راح. تمام؟ هيدا وجع راس. زقولة. وجع راس، عندها وجع راس، راح الوجع، خلص راح الوجع. مين عنده وجع ثاني؟ هيدي التقنية المفروض نعرفها. هيدي بالأطفال بروسيا بيعلموها للطفل الصغير. بالثانوية بيعلموها. نتعلمها هون، هول سهلين جدا. راسي عم يوجعني، الطبيب كثير منيح، بنروح عند الطبيب، وجع درسي. عندك وجع؟ ايه عندك انت وانت بتجيب الوجع. هيدي إذا أنا عندي وجع بالدرس اللي ما بنيمني الليل، بتعلم تقنية صغيرة. بشيل وجع عن درسي، بس مش معناتها انه بتروح السوسة. بدنا دايما نعمل تشيك اب على نفسنا كل شيء. طبعا اللي عنده مشاكل نفسية كيف بده يشيلها؟ عنده خوف، عنده رهاب اجتماعي، بخاف، عنده خجل، عنده شغلة براسه، عنده وسواس قهري بسموه لأن بيقهر، بضله كوكو فوق راسي. بيجيني شخص بيقول لي أنا يا خيي كل ما انزل من البيت برجع بطلع بتأكد إذا المفتاح بالبيت، إذا الباب مغلق أو غير مغلق، إذا الغاز مفتوح ولا مغلق، إذا الشباك مفتوح ولا مغلق. ما هيدا وسوسة. ما هيدي هي. طب كيف بدي أشيلها من راسي؟ هول هن التقنيات اللي بدنا نعرفهم. طبعا كثير منيح. أنا في كثير دورات كيف تقوي شخصيتك، كيف تصير شجاع، كيف تتعلم الخط، كيف تقرا خطك، كيف تقرا السيجنتشر اللي هيداك الامضاء. كثير هول بيفيدونا. بس بدنا نتعلم تقنيه كيف نشيل وجع راسي. بدي اتعلم تقنيه كيف شيل السموم بجسمي. ما نحن مليئين بالسموم. نحن عند الصبح صباح الخير بنحط تقريبا 16 مواد كيميائيه بتمنا. معجون اسنان. خلصنا من وجع اسنان
حط كالونيا، هيدي مليئة بشو؟ بمواد كيميائية. ليس هيك فقط، الصابون غسل فيه حتى اتحلى، الميك اب، الحنة، ما في حنة طبيعية، كله قصتني يعني. كله قصتني، شو بدنا نعمل كيف بدي ننظف حالي؟ بقعد بتسلى بنظف حالي، كله سوا. بس نظف حالي شو بصير؟ ما بنصح. نظف حالي بصير بنام مرتاح. ساعات اللي بدي بنام مرتاح. شفتوا الطفلة الصغيرة؟ أهنى وحدة فينا هي الطفلة الصغيرة. مبسوطة فرحانة، ليه؟ بس هي بكرة على كبر نفس الفكرة بده يصير فينا مثلها. هي بدها تصير مثلنا. بدنا نعلم أطفالنا كيف يعالجوا نفسهم، أهم شيء العلاج. أسمى عمل بالوجود هو الطبيب. ما في داعي الآن صار في هلا اكتشافات كثير، الله كريم كثير علينا. ما في داعي أنا أدخل الجامعة عشان أتعلم كيف طبب حالي. طبعاً إمرجنسي بدنا نتعلم. بأمريكا بيعلمونا بنروح لنا دورة خاصة، المفروض كل الشعب ياخذ دورة الإسعافات الأولية. ما بتعرف شو بيجد عليه الإنسان، إسعافات أولية. لما رحت أمريكا عمري 16 سنة رحت لأتعلم السياقة. بدي أسبوع أنا هونيك يعلموني كيف غير الدولاب وأفحص الموتور وشيل الزيت، يعني ما بدي أنا أتعلم ميكانيكي. قالوا لي نحن هيك بنعلم، بدك تتعلم سياقة روح تعلم ببلدك. هونيك هيك بيعلمونا كل شيء. ما هيدي هي فن الحياة، بدنا يعلمونا فن الحياة بسلام عشان يأمنوا هيدا الشخص شاطر. لأن مشكلة ساعة 3 وجه الضوء، تعطلت سيجارتك، مزبوط؟ إنها تصلح. استفدت كثير. نحن شو بيعلمونا؟ ما بيعلمونا شيء. بس نحن بدنا نعلم، بدكم تعلموا. طيب عالي كثير منيح، شو بدي اتعلم؟ أول شيء نعلم شيل وجع، كثير منيح، شلنا الوجع، شو بدي؟ شيل همي، كثير منيح. بنتعلم العالم تحبني، كيف بدك العالم تحبنا؟ بدنا ندللهم. لاحظي، من يومين 3 دخلت اوتيل ما في خدمة، رحت على اوتيل ثاني ما في خدمة، رحت على اوتيل ثالث في خدمة أحسن، قعدت فيه. نفس الفكرة. إذا ما بتدللوا الشخص الثاني ما بيحب. زوجك بدك تدلليه، كيف بدك تدلليه؟ كيف بدي دللك زوجي؟ شو بتعملوا؟ ريفلكسولوجي القدمين. ريفلكسولوجي القدمين يا جماعة علم وفن، ليس هيدا فقط. عن جد أنا بخبرتي ما شاء الله صار لي شو 21 سنة. هلا التقنيات تعلمتها، أجمل تقنية هي بالعالم هي ريفلكسولوجي القدمين. بتعالجي نفسك من كل شيء. لاحظوا نحن أكثر شيء بنهتم بشو بنهتم؟ بوجهي. لما اخذ حمام راسك جسمك وخلص تنسى القدمين. تلبسي كذا بتنسى الرجلين. رجلينا 2% من وزننا. رجلك 2% من وزنك، حامل 98% من باقي وزنك. الرجلين ليس فقط للمشي. إذا أي مشكلة صارت بالقدم عندنا بتعرف شو بصير؟ ما فينا نتحرك، ما فينا نخطي خطوة واحدة نحو المستقبل. بتعرفوا هذا الشيء؟ والرجلين موصولين فقط بالنفسية. لما الإنسان يخاف من بكرة، يخاف من اتخاذ القرارات، رجليه بصيروا يوجعوا. رجلينا مهمين جدا. التقنيات اللي بقدم لكم اياها هي من اهم التقنيات في القرن العشرين، 21 22 23 24 للحياة كلها سوا. اهم شيء الانسان صحته يا جماعة. حتى هذه التقنيات البسيطة ليست بحاجة لعلم. ما في داعي يكون انا عندي خلفية علمية مسبقة لأتعلم هالتقنيات أبدا. معي ايدي كثير منيح، مع عقود الأذان كثير أحسن منهم. هول هن أدواتنا. ما في أدوات، زيرو. ندرسها بيومين، بنتعلم كيف أشفي نفسي من وجع الرأس. بنتعلم، تعرفوا نحن بنقول المثل لا تقربي لزوجك من بطنه، مش هيك بيقولوا؟ لتوصلي لحياة زوجك بدك تقدمي له أكل. هيدي من زمان. هلا الو جيب لي أحلى بيتزا بالعالم بجيب لك إياها ب$10. هلا لا، ما في. صحيح؟ لندلل زوجنا بدنا نعمل له ريفلكسولوجي. امرأة علمت التقنية لامرأة شو بتعمل؟
قالت لي كان في شجار مع زوجها، عملت له جلسه ريفلكسولوجي، قالت لي مثل الخاتم صار. كثير منيح، مفيد بغض النظر شو، والزوجه نفس الشيء. سو نفس هيك بدنا نحن. بدنا نتعلم شغلات تفيدنا بالحياه. اللغه الانجليزيه كثير منيحه، اللغه الفرنسيه كثير منيحه، بس اذا راسي عم يوجعني كيف بدي اشيل الوجع انا من راسي؟ ما بيفوت علم براسي اذا راسي عم يوجعني. مين عنده وجع؟ يلا الله يوفقكم بليز. رقبته، ظهره، كتفه، اجره، عينه، درسه، تعي يا حبيبتي تعي. يلا ثروه انا بالنسبه لإلي، واحد عنده وجع هيدا هو. اللي بتعرفي ليش؟ ليس هيك فقط انه فرجيكم هيك بياخذ اجر من رب العالمين. بعده راسك عم يوجعك؟ خلص في اسرع من التقنيه، في حبه بانادول تاينالول تاخذيها سريعه بهالسرعه. شو وجعك؟ شو فيها؟ راسك عم يوجع الان؟ دائما عيشي بالوجع، قد ايه الوجع راسك؟ وين عم يوجعك راسك؟ يلا خلص ما في داعي خلص اعطيني. ليك الادوات اللي عندي، ادوات عندي حقها حق فنجان قهوه نشتريها مره بالحياه، ما بتكسر، واحد بلاستيك واحد هيدا مطاط. هولي ادواتي، باخذ اصبعها هيك شو بعمل. ما هي كيف بتصير؟ الجسم هيدا كل الخلايا موصوله ببعضها. لما اقول انا اخ جسمي كله عم بيقول اخ. اوكي؟ هيدا كل الخلايا موصوله ببعضها. باخذ هيدا الخاتم بحفز للدوره الدمويه، بجيب القلم بكبس انا كبسي هون، لان الانسان راسه هون. في وجع؟ خلص بشيل القلم بكبس كبستين. في وجع؟ بشيل القلم بكبس كبستين. في وجع بشيل القلم. باخذ الراس الثاني بصير يكبسها، يلا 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 كثير منيح كثير منيح. بحت حستي بوجعك. ها؟ راح الوجع، كيف راح الوجع؟ قد ايه الوجع؟ ما خلص راح الوجع. هلا لا تصير انا وجعها يروح لوين ما رايحه؟ لا يصير الوجع عندها نهائيا راح الوجع. ليش شو بعمل؟ بجيب اي بذور، اي نوع بذور، بحصى صغيره، مغناطيس، شو اسمها، حلبه، فلفل اسود، اي شيء، بجيب لزقه. وين اللزقه؟ كيف بدنا نفتحها هيك؟ مغلقه. انت اغلقتها؟ يلا اغلقها يا زلمه. يلا سو بنجيب لزقه، بس نجيب اللزقه بنحط شويه فلفل عليها، مغلقه هيك. وجدتيها مالك؟ شاطرة، ما لها ضفير يعني شوية الشطارة. لا بنجيب لزقة، بنجيب شوية هيدا أي شيء موجود عندي بالبيت. ليك شو بعمل؟ هيدي الطريقة بتعلمها مرة واحدة بالحياة، بتساعدني لمدى حياتي. خلص هيدا هو الأول. بعده في وجع؟ أي بذور؟ أي نوع بذور، أي نوع مثلا لصقة صغيرة، هلا بتصير تكبس عليها بالسلة، لا السلة عليها راحت. هيدي التقنية شكرا وجع الراس، وجع الرجل، وجع الظهر، وجع العين. الركبة يلا الركبة أهم. بس العين كثير منيح، هذا بقول لك بصيبه بالعين. لا في تقنيات أحلى، شو تعلمنا اليوم؟ كيف نغلف نفسنا. سهلة جدا. ما هو اللي التقنيه بدنا نتعلمها. اذا انا عندي اذا انا ليك اكثر شيء انت لما تشتري تليفون شو بنعمل فيه بالليل؟ اول ما نشتري تليفون نقعد طول الليل نتسلى فيه نتعلم عليه. بس مين اهم؟ التليفون ولا صحتي؟ انا بيولوجيكال جسمي، انا اللي بدي امشي بالحياه، انا الهدفي. ما هولي هن ما بيعلمونا ايام بالمدرسه، بيعلمونا 1 و2 زائد 2 بصيروا 4 وزائد 3. هذا هو اللي بيعلمونا اياه. بس بيعلموني كيف اعالج نفسي. بدي ادرس طبيب، بدي اروح على الجامعه ادرس طبيب، علم تشريح وكذا. بس قليل لندرس طبيب، لان الطب لتدرسي طب بامريكا بكلفك $200,000 يعني 175,000 يورو. ما في حدا، قليل لندرس، بدك تكون متفوقه جدا لواحد يدرس طبيب. هالتقنيات اللي الله خلق لنا اياها بالفطره، الله اعطانا اياها بالفطره. الله كريم كثير عليها، اعطانا اياها بالنظام، منظومه نزلها بالشجر
الشجر بتشفي حالها من حالها، الحيوان عفوا بيشفي حاله بحاله اذا مرض. شي نهار شفنا شي حيوان موجوع يا راسي اكيد. هلا بهالايام ايه عم بيصيروا وعاملين اطباء ترى. قال الكلب عند هيدي الامراه اللي هونيك عنده حاله نفسيه ديبرشن، قال عنده ضغوطات نفسيه الكلب. لا احسن من هيك، عاملين حلاقين خصيصا للكلاب والحيوانات. قصدي انا كنت بامريكا قصه ب $3، الكلب $75. الكلب قصوا له شعره $75. انا محمد عمرو قص على $3 و5 اعطيه $2 كثير منيح. شو وجع قد ايه عندك وجع النسبه فيها؟ اعملي حركه ما بتقدري تعمليها. انا ما عندي فيها خلص كثير منيح. ناخذ اي اصبع اعطيني صح معلش هي شو عرفك هذا الاصبع؟ ليش عطيتني؟ انا تعلمت عليك يعني هي عطتني اصبع قالت لي يلا خذ. ما يصير هيك. بس هيدا اصبع، هيدا هو الاصبع. انا كيف يعني في الليل ندير هذه الحركه هذه شويه صفت عليها. بس هلا اذا تعلمتي الطريقه المنيحه تعلمتها منك في التلفزيون. ولي بارك الله فيك شفت الشطار. الله يبارك الله يجزيك. خلص خلصنا. هذا بناخذ اصبع احسن ما ننساه. وين حطينا القلم؟ وين؟ ناخذ هذا قلم اي شيء، عود الاذان، اي قلم رصاص، قلم التحديد. بكبس هون. عفوا. في عندي وجع هون؟ وجع هون؟ وجع هون؟ تمام. كثير خلص هيدي نقطة الوجع هي نقطة الزر الكهرباء. يعني اللمبة عندي بتدور اللمبة إذا كبسنا على الزر الصحيح. كثير نرجع نعمل لها هيك. قد إيه ركبتك عم توجعي؟ إلى زمان. شهرين ولا طب كثير منيح. هي إجت هيك ولا صايدة عين؟ يلا خلص منيح الآن. طولنا كثير. تعال عليك انت عندك يا امان. يا حي كمشنا صفي. يلا خلص نرجع ناخذ القلم. وينك يا قلم؟ تقنيات والله الطفل بيتعلمها مره واحده. هيدي التقنيات يلا عشان راح تسبرك يعني. لا وين رايحه؟ حسبرك اعطينا نتيجه. سحر خفيف خلص راح الوجع. تعال لف لك عليه تعال. ما يزيدش يرجع. بيجي كل شيء بيجي. هلا هيدي اذا هيدي توسخت تغسليها اصبعنا معنا. نحن على الارض عايشين بالجنه، بس تطلعي فوق على الجنه ما في وجع. هون عايشين بسيناريو الحياه، بالسيناريو. ولكن الله سبحانه وتعالى اعطانا كل شيء. ولكن في انفسكم افلا تبصرون. ما بنبصر. لا ليه ما بنبصر؟ لانه في عندنا تلفزيون بدنا نحضر، بدنا نبصر، ما في عندنا وقت. في عندنا باب الحاره. حضرتوه باب الحاره؟ شفتوه باب الحاره فيلم معتز؟ في عندي ألف. ما هو الله بيقول لنا في انفسكم افلا تبصرون. ما عندنا وقت، بدنا نحضر معتز، بدنا نشوفه. يلا كثير منيح. خلص ضلي دلكيها. خلص هذا وجع الركبه. شو هذا السحر صار. ما هول التقنيات بيوم واحد بنتعلمها. اول يوم نتعلمها، ثاني يوم براكتس. خلص صرنا مره واحده بالحياه.